السلام عليكم. لاحظ راح افتح الموقع انا من ال Google Chrome. طبعا سرعة الموقع جيدة على ال Google Chrome. هنا بيعرض لي كل حاجة بشكل صحيح. هنا ال latest blog نفس الشيء، ال recent work. هذا على ال Google Chrome، لكن خليني اروح على ال Internet Explorer. طبعا لو كتبت www.it-ksa.com يكون في عندي مشكلة، بظهر عندنا هاي المشكلة. بدون ال W بيشتغل صحيح معنا. الآن حيفتح عندي الموقع، لكن لاحظ البطء فيه، لاحظ البطء، ال load بظل موجود وفي بطء، طريقة العرض مختلفة. ال latest blog لاحظ كيف ظهرت. لاحظ هنا آخر إشي ال footer تبع الصفحة كيف ظهر عندي، على العكس من الكروم. هذا الكروم ظهر عندي كذا، وهنا في ال Internet Explorer مثل كذا. في مشكلة في عرض على ال Internet Explorer. لاحظ هنا كيف لا تتردد مراسلتنا فوق الكلام هذا، هنا الكلام داخل ببعضه في ال Internet Explorer. يا ريت تشوف المشكلة، والله يعطيك العافية.